لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله.